يتعلق بقضية الصحراء الغربية، فإن التطورات الأخيرة التي شهدها هذا الملف تؤكد رجاحة ما طلبت وسعت من أجله الجزائر طيلة العقود الخمس الماضية، وهي التي ما فتئت تنادي بحتمية تنظيم مفاوضات مباشرة، مفاوضات مباشرة بين طرفي النزاع المملكة المغربية وجبهة البوليزاريو. وبناء على ذلك، فإن الجزائر ترحب أيما ترحيب. انا ما كايناش اللي كيبقى فيا في هادشي هذا كله قدك حتى السي عطاف، تتبقى فيا تنحس بيك عم قدم، عرفتي راك ملعود، تنحس بيك باغا تدوي وقول اش بغيتي تقول. قلتي داكشي اللي ما باغيش تقول انت. يا كانت خرافه الحكم الذاتي، حتى كانت خرافه الحكم الذاتي ما عندهاش بزاف عاد الايامات هادي. مالكم كيفاش هاد القلب هادي انت كيفاش شديتو الطريق؟ نخافو من حشمو، نخافو من حشمو. ولا تجيب هاد البوليزاريو. فجأة مبقاش الجمهورية الديمقراطية نتاع العجاج والخيم والمعيز والرملة. الله ما تريح. ريح، قول شي حاجة من غير داكشي. قول سميتك راجل، قول تقول ليكم.